السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في حلقة جديدة من شبكية اليوم أو رمضان ريتنا ريسيبي اللي بتقدمه ليكم الجمعية المصرية للشبكية والجسم الزجاجي. وضيف جديد ونجم جديد النهاردة، والحقيقة ضيف النهاردة هو ضيف خاص جدا، خاص على المستوى الشخصي وعلى المستوى العلمي. فهو أولا حقق نجاحه بره مصر، وبالتالي احنا كمصريين بنحب ان احنا نتباهى بيه. الدكتور احمد سلام اخونا العزيز، وهو على المستوى الشخصي الحقيقة انسان جميل جدا في التعامل معاه، وفي تواضع العلماء ودقة العلم والبرزنتيشنز الجميلة اللي بنشوفها منه في المؤتمر. اهلا بيك يا دكتور احمد. اهلا بحضرتك دكتور هاني، متشكر على المقدمه الجميله والرقيقه دي، ومتشكر قوي الدعوه، ومبسوط قوي ان حضرتك اللي بتتكلم معايا. ربنا يخليك يا احمد. طيب احنا البدايه بقى نحب نعرف احمد سلام على المستوى الشخصي. نبدا كده، احمد سلام انت المدرسه كانت فين؟ واحكي لنا كده عن فتره الطفوله وبعدين الجامعه زي ما احنا ماشيين. انا كنت في مدرسه اسمها سان جورج. سان جورج دي كانت في مدينه نصر الابتدائي، بعد كده الاعدادي كانت عند المحكمه، بعد كده عملت GCE اللي هي زي كانت IG بس بتاعت زمان. تمام، انا عملتها برضو على فكره. حضرتك عملتها برضو؟ هايل. اه وبعدين دخلت جامعة عين شمس. اوكي. جامعه عين شمس بقى سنه كام؟ 89. 89. اوكي. طيب ودرست بقى الطب في عين شمس، خلصت؟ ايوه بعد خلصت. ما خلصت بقى 95 بعد كده عملت الامتياز، بعد كده ابتديت النيابة. تمام. النيابه بتاعتك كانت فين يا احمد؟ كانت في فتره النيابه الجامعة، أنا كنت نايب في الجامعة. في الجامعه. وبعد ما خلصت عملت ايه بقى؟ ايه اللي خلاك بعد تفكر تسافر أنا بعد ما خلصت، وأنا في الجامعة وأنا في النيابة، اه حسيت إن هو يعني إحنا بنتعلم كويس قوي وعندنا فرصة حلوة قوي للتعليم، بس هو عجبني قوي الامتحانات بتاعت الرويال كولج اوف اوفثالمولوجي والFRCS وكده، فقررت ان انا اعمل FRCS دي، وابتديت اذاكر وانا في اخر النيابه الFRCS، واستفدت منها قوي واتبسطت منها قوي. ففكرت ان انا اسافر اعمل تريننج في انجلترا at some point، بس سبت الموضوع. بعدين انا كنت مدرس مساعد وفضلت 5 سنين. بعد كده قررت ان انا اسافر اتعلم actually oculoplastic في انجلترا. يا ده بعيد خالص عننا، ده ما كنتش بالظبط هتبقى معانا النهارده. بالظبط. فدي كانت القصه ان انا قررت اه اروح اتعلم oculoplastic في انجلترا. يعني انت قضيت 5 سنين مدرس مساعد في جامعه عين 5 شمس؟ سنين مدرس انا اول مساعد مره اعرف المعلومه دي على فكره. اه اه لحد 2005. اوكي. وفي الفتره دي اشتغلت راتنا ولا لا؟ في الفتره دي عملت FRCS، وكنت كمان ابتديت اعمل زي منتورنج للFRCS، لان كنت مبسوط قوي بالنظام بتاعهم، وان هو فيري سمبل بيخليك جود كلينيشن. ما اشتغلتش ريتنا، وفي الحقيقه كان جات لي فرصه ان انا اشتغل ريتنا، بس كانت دايما الظروف شويه ضدي، ان هو الحالات بتطول او ما بقاش شايف كويس، فقررت ان انا يعني الريتنا دي مش ليا، انا اركز في اه الانتي سيجمنت والاوكلوبلاستيك. وكنت عايز اتعلم اوربت، واشتغلت ليد وDCRs وكده. اتعلمت حلو يعني من ناس اه في جامعه عين شمس، they were very kind يعني، وعلموني. وتوزس كمان ده حاجات وبعدين كان ناقص بس ان انا عمري ما عايز اتعلم مارستها. اوربت. كان طب ناقص بس ان انا جميل. اتعلم اوربت. اه ده انت مشيت سكه طويله في الاوكيلوبلاستيك. مين خمس اكتر حد سنين اثر فيك في عين شمس والله كان يعني في ناس كتير از في منتور؟ الجنرال اوفثالمولوجي، يعني كان دكتور حازم نوح، كان راجل لطيف قوي وطيب، اه ويعني كان بيعاملني كاني ابنه. و... جميل. وفي ناس كتير بصراحه، يعني انا اه يعني دكتور طارق مامون he was a very good friend always برضه. يعني، والدكتور الله اه يرحمه دكتور كفراوي. اه كل الناس طبعا. الميدل ايج دول they were very اه kind بصراحه. اوكي. وعلمونا دكتور عمرو صالح he was very nice، كان بيقعد يتعقد معانا. اه لا جميل، يعني اكيد برضه سابوا سم برنس موجوده في يعني هو الشخصيه. الميدل ايج جروب ده كان هايل بصراحه، وكانوا اه طيبين و very reasonable و approachable.
وعلمونا بصراحة في ظروف يعني كانت صعبة. يعني دلوقتي التعليم أتهيألي أسهل بكتير. اكيد اكيد الناس عندها فرصه احسن دلوقتي. بالظبط. طب انت والفيديوهات يس I'm sorry. definitely قول لي يا احمد، طب ايه قررت تسافر بقى بعد كده بالظبط انجلترا؟ قررت قرار أسافر السفر ده بقى. إنجلترا. قعدت أبعت محدش راضي يرد عليا. بعد كده الكويس إن الحوار ده بالعربي. اه إن ردت عليا بروفيسور سو لايتمان، فقالت لي أنا اه بعمل يوفيايتس لو عايز تيجي. فقلت أوكي أنا اه أروح أعمل يوفيايتس معاها شوية، وبعدين أشوف فيلوشيب بتاع أوكلو بلاستيك وأعتذر لها وأمشي. اه بعدين رحت، عجبني النظام اه واتبسطت قوي في اليوفيايتس، وهي اه شي واز نايس، يعني الاتموسفير كان ظريف قوي. وبعد كده فضلت معاها سنه وشويه. بعدين قلت خلاص انا هعمل ريتنا بقى عشان ابقى يوفيايتس وريتنا. مم. وقعدت فيت ريتنا فيلوشيبس في يو كي فيري كومبetitive، وهي بتروح يعني بتطلع في فتره وتنزل في فتره، بس at that point was so competitive. بس حظي اه كويس، هو جوزها كان بتاع فيت retinal surgeon. He was a fantastic surgeon and they started a fellowship and they took me. وهي دي كانت طب البدايه في الريتنا سيرجري يعني. ده يعني سيريز اوف يعني Yes. ايفنتس كده Yes. ربنا دبرها ان جوزها يبقى فيتريوريتينال Yes. Yes. فترجع للطريق السليم نقول اللي هو بالظبط كده. بالظبط. بس وبعدين معاه بعد كده رحت عملت فيت ريتنال سيرجري تانية، ورحت عملت فيلوشيب تانية ميديكال ريتنا، وفضلت اعمل فيلوشيبس في يوفيايتس وميديكال ريتنا وسيرجيكال ريتنا علشان ما اعملش residency. There's a way you can equate your training like this in the UK, which I مم. did. وبعدين اخر ده فيلوشيب كام سنة يا احمد بقى؟ قضيت كام قعدت سنة في من الفيلوشيب؟ 2005 الى مم. 2009 في فيلوشيبس. مم. وبعد كده they were and I was able to equate my training with يعني ولقيت جوب كويس قوي في يونت فانتاستيك. وفضلت من 2009 ل 2015 consultant in the UK. اوكي لغاية 2015 خدت Yes. بقى النقلة التانية الكبيرة لأمريكا. Yes. ليه نقلت أمريكا؟ ده نمرة واحد. وانت عامل ايه دلوقتي هناك؟ اوكي. الديسيجن ده هو برضو يعني دي نقلة تانية انت يعني. حضرتك عايز الإجابة الحقيقية ولا مش الحقيقية؟ لا عايز الحقيقية. الحقيقية. اعترافات. هو الحقيقة اليو كي في رأيي is fantastic for training، لأن هو اه السيستم بتاع اليو كي بيعلمك حاجة مهمة قوي، إن أنت you do only what is required and you don't do anything which is not required or in the gray zone. والفيت ريتنال سيرجي كده، والعيادات كده، أي عيان مش محتاج تشوفه بالديسشارج. you do only the minimum required، ومفيش medical legal litigations كبيرة، فالفيلو بيشتغل كتير قوي and it's very busy. فأنا I think training in the UK is fantastic. في رأيي هو يعني من أحسن التريننج في الفيت ريتنال سيرجري. لكن عيب لما تبقى consultant بتيجي يدخل political issues و there are political agenda how the NHS is structured. فالjob is not very يعني not very rewarding on the financial aspect. اوكي. فبتضطر كمان انك تشتغل برايفت مع الشغل في المستشفى، فالموضوع بقى مرهق قوي. انا بقيت اروح اسافر عشان اعمل extra list on the weekend cataract list، فالموضوع ابتدى مرهق. فمينلي that's the reason I wanted to leave the UK. ان هو الموضوع ابتدى يبقى مرهق، وابتديت افضل اروح من كذا مكان وانا ما بحبش الحكايه دي. فانت you decided to I move decided to leave the to UK، US. وكان الاوبشنز بتاعتي ان انا ارجع مصر او ان انا اشوف مكان تاني. بالصدفه يعني كانوا في المكان اللي انا فيه في اليو اس في Arkansas they wanted a uveitis specialist. There was no uveitis specialist, so they wanted a retina surgeon but mainly uveitis specialist. فيعني our يعني interest met وبس، وجيت هنا I'm very happy. يعني الحقيقه هم كسبوك انت يعني ربنا يعني يخلي زي ما حضرتك. بنقول هنا 7 صنايع. انت بتشتغل اوكيلو بلاستيك، بتشتغل لا لا I يوفيايتس، don't do any more ميديكال اند سيرجيكال ريتنا. لا والله جميل يا احمد يعني. وانت يو فيل دلوقتي ان انت this could be الخطوه متهيألي اللي انت تساتل فيها بقى ان شاء الله باذن الله. انا مبسوط قوي هنا، البروجرام الحمد هايل، وانا لله. بقيت اكشلي بروجرام دايركتور للريزيدنسي جميل. بعد 4 سنين، بعد 5 سنين اهوت. والديبارتمنت is very supportive, the chair is very supportive.
يعني I've been promoted to a professor وعندي research fund وعندي chair، فأنا I'm very happy هنا. و I share the same يعني vision مع الهيد إن إحنا إزاي نخلي البروجرام ده من أحسن البروجرامز في US. فأنا فعلا سعيد هنا. I don't want to go anywhere. لا جميل. انا برضو احب اقول لكم دلوقتي الدكتور احمد is a full professor of retina uveitis في اليونيفرسيتي اوف اركانسو في امريكا، ودي حاجه تشرفنا كلنا وتسعدنا كلنا. وهنخرج بقى فاصل قصير دلوقتي ونرجع تاني، وهنتكلم على موضوع مفروض كل الفيتريو ريتنال سيرجنز يهتموا بيه، وهو الحقيقه اندر استيميتد في النيو جنريشن، اللي هي السكليرال باكلينج. والدكتور احمد بما ان هو خد السكه كلها من اولها من تحت لفوق، فعنده خبره اكيد، نحب ان هو يشير معانا في السكليرال باكلينج ويقول لنا الوصفه بتاعته او الريسبي للسكسسفول سكليرال باكلينج. فاصل قصير ونعود مره ثانيه. اهلا بيكم مره تانية، ومع الدكتور الاستاذ الدكتور احمد سلام هيقول لنا على وصفته بالنسبه للسكليرال باكلينج اللي هي المفروض كل جراح شبكيه يبقى عارف يعملها ازاي. دكتور احمد قول لنا بقى وصفتك للطبخه بتاعه السكليرال باكلينج، هنعملها ازاي؟ دكتور هاني متشكر قوي. انا هقول لكم دلوقتي وصفتي الرمضانيه على السكيرال باكل. انا بس عايز اعلق شويه حاجات على indication of scleral buckle. And when I say scleral buckle, I mean mainly the localized buckle, like segmental buckle, which is what I do. فهو indication scleral buckle يعني in my practice is about 10 to 15%, mainly for no PVD detachment, and that's the detachment you get in young patients. زي مثلا الصورتين دول، الصورة اللي هو atrophic hole in a myopic patient وعندها chronic detachment، الصورة اللي على الشمال، أو الصورة اللي على اليمين ده عيان عنده dialysis. و these are the type of detachment you see more in young patients اللي هم عندهم retinal related detachment rather than a vitreous related retinal tear. العيانين دول المشكلة فيهم إن هم بيبقوا الفيتروس is very adherent، بيبقوا عندهم ساعات كمان بالذات في المايوبس very weak areas all around. If you try to go inside and induce PVD, you may not be able to get a PVD up. B, if you are able to get it, you may create lots and lots and lots of breaks. غير بقى ان هم عند young for higher risk of PVR، غير ان هم crystalline lens which might be at the end of the priority. فالعيانين دول usually I find them very very easy to do a buckle on them, and that's the classic teaching in the UK. These cases don't think, just put a segmental buckle. طيب سؤال يا احمد بقى. اول حاجه، انت بتعمل انسيركلمنت، هل بتحب تعمل انسيركلمنت ولا لا؟ والسؤال الثاني، هل تفرق معاك العيان ده فيكك ولا سودو فيكك ولا لا؟ اوكي، هو السؤال الاولاني انا امتى بعمل انسيركل؟ انا بعمل انسيركل بس في اثنين سيتويشن بس. اول سيتويشن ان عيان يانج بيشنت وانا مش لاقي البريك، بس هو يانج بيشنت. في الحاله دي انا بعمل درينج وبعمل انسيركلمنت وبستنى if the retina flattens, and usually it flattens، باجي اعمل بعد كده ليزر على الedge of the buckle مثلا بعد شهر او شهر ونص. اوكي، دي اول انديكيشن في الانسيركلمنت. تاني انديكيشن ان عيان عنده PVR detachment، مش لازم يكون يانج، و عملت ممبرين بيل وريحت الريتنا، بس الريتنا مش مريحه قوي في البريفري، بس از نوت سيفير ان انا اعمل ريتنكتومي. في الحاله دي بحط انسيركلمنت عشان اريح الريتنا. اوكي، هل في لو البيدياتريك ديتاتشمنت؟ نعم. بيدياتريك ديتاتشمنت هل بتحب تضيف ليها برضو ولا لا؟ لا، بيدياتريك ديتاتشمنت بس لو مش لاقي البريك. اوكي تمام، دي برضو نقط مهمه الحقيقه وضحها لنا الدكتور احمد. فهم دول المين انديكيشن. ساعات كمان فور تريننج وعشان الفلو، لو في مثلا عيان عنده هورس شو تير ديتاتشمنت بس لوكالايزد وظريف كده، بنعمل له برضه باكل.
ان هو is good to up the numbers و it's a good practice. بس عايز اقوله ان في كذا study منهم الستادي بتاعتنا اللي هي تحت دي لقيت actually ان ال success rate في البرايمري سكيلر باكل احسن من الفيتريكتومي في الحالات اللي هي indicated ليها. الفيجوال ريزلتس في رايك يا احمد ما بين انا رايي الفيجوال ريزلتس احسن بعد ما بتعدي فتره الاستجماتيزم. هو الخيط بيريح بعد 6 شهور. النقطه الثانيه ان عيانين بيبقى عندهم استجماتيزم initially وبعد كده بيريح، فرياشور ذم ان هو مع السيجمنتال باكل الموضوع بيتحسن لما الغرز تبتدي تريح. هو الانسيركلمنت بقى اللي بيعمل مايوبيك شيفت شويه. Yes, circlement بيعمل myopic shift maybe up to 4 diopters وده permanent. Encirclement is a permanent buckle. You may argue even in the encirclement if you cannot find the breaks, as long as ما فيش حد فك الباكل ده you don't need to do laser. لأن هو it's a permanent buckle effect. Subretinal fluid drainage, this is a very important point. وهنيجي للبوينت دي مع السيرجري، بس my own indications إن هو لو chronic retinal detachment that's my main indication. لأن هو that's where risk becomes and in my hand up to 10% may get a serious problem during subretinal fluid drainage. Maybe it's a higher number, maybe less than that a little bit, بس ممكن يحصل يعني مشكلة. Chronic detachment أو إن في الآخر الاقي ان في poor tear buckle relationship and I'll show you. يعني مثلا in this case this is a chronic detachment. الفلويد ده مش هيabsorb except after a long time. So that case I will be thinking I'll be draining. Another case where I will not be thinking to be draining بس هلاقي الموقف كده في آخر العملية. يعني هنا الموقف ده في آخر العملية إن في هنا ده الحته اللي انا عايز اعمل لها buckling actually at the edge of the laser هنا زي ما هوريكم في الحاله. الكيس دي الحته دي buckled fine, fluid رجع لورا I don't mind as long as there is a good buckle tear relationship. In this case I'm not going to drain even that the fluid is more بس عشان هو بقى shifted من anterior to posterior. This is good for me, I will not drain. لكن لو انا لقيت الموقف مختلف، لقيت ان الحته اللي انا عايزها buckled بعيده قوي عن التير you have to drain otherwise it's not going to work. لكن in a case like this it will work beautifully. يعني the point انك انت تسيب التير sealed at the end of surgery. Yes, sealed with good buccal tear relationship. زي هنا كده في الصوره دي. ده كتاب حلو قوي بتاع دكتور بول سوليفان from the UK موجود على الابل بوكس. It's a beautiful book. يعني I would advise يعني I'm sorry أنا went in a side talk but I would advise people to get it. It's for free. اسمه إيه الكتاب؟ اسمه Vitreoretinal Surgery by Paul Sullivan from Morpheus UK. Paul Sullivan he is a very good teacher. Yeah, he's a fantastic teacher where it's actually interestingly it's for free. And this is like education at its best. Okay. فهو هنا في الصورة دي اللي أنا عامل عليها صح. There's a good buccal tear relationship. Even that there is fluid more push posteriorly, it's fine, it will absorb. لكن لو لقيت الموقف زي الصورة اللي على اليمين إن actually الريتنا بقت corrugated والcorrugations دي not following the buccal والحتة اللي أنت عايزها buckled is away from the buccal, it's not going to work. You need to drain and put air. Okay. So that's my second main indication for drainage. Chronic detachment or a poor buccal tear relationship at the end of the surgery. And that's where no routine drainage. مش routine drainage. No routine drainage. No. No routine air inside the eye. No routine air. No. Okay. في نقط بقى معينة في where to drain. You want to drain يعني في حاجات لازم تاخدها in consideration. You want to drain at a gravitational point at the lower edge of the detachment. بس هو في نقط مهمة زي ما انت دي صورة واحد البينو. الفورتكس فينز اكتر في الكوادرنتس الجناب الاوبليك more towards the vertical يعني هنا وهنا. So that's why you want to be nearer to the horizontal اكتر nearer to the horizontal recti علشان تبعد عن الفورتكس فينز. ان هو that's one of the main issues. بعدين السبريتنال فلويد درينج في كذا تكنيك we don't need to go through it. انا بس هوريكم التكنيك اللي انا maybe هنا there's a good point. Whatever technique you're doing you just need to know the difference. If you do a cut down
you have to have a normal pressure at drainage لأن هو actually ممكن you can get retinal incarceration. If you do a prank where you just pierce the sclera, then you have to have a high tension لأن هو أنت ما حضرتش الكورويد and you did not do diathermy. There's a high risk of bleeding. فهنا you need high pressure. فهنا you need high pressure وتدوس على العين تشد على العضلات جامد أو تدوس على العين بالcotton buds while you're treating. I think that's a very crucial point. طب أنت بتفضل أنهي تكنيك فيهم يعني؟ أنا بفضل البرانك. البرانك أو modified prank which actually I learned من الدكتور شريف دبور من واحد من الويبينار. أنا كنت بعمل برانك كده زي اللي على اليمين بس. بس I learned a technique من الدكتور شريف دبور في واحد من الويبينار اللي احنا عملناه and that's why these webinars اشرح لنا ايه هو ممكن الموديفايد برانك. I have a video منه courtesy منه. جميل. هنا هو حط الباكل then he thins the sclera so that he knows when he does the prank that the fluid is definitely coming and the sclera is not absorbing the fluid because actually he's right. You get to a point where you're not sure if the fluid coming or not. So he's just thinned and now he just this is the prank with a needle or I do it with like a suture needle. يعني هو بيعمل cut down برضه يا احمد؟ بيعمل cut down بس ما بيفتحش فتحة كبيرة. هو he thins the sclera عشان لما يخرم يبقى شايف ان هو definitely خرم الكرويد ما بقاش شاكك ان هو خرم الكرويد ولا لا. وكمان السكليرا sometimes absorbs the fluid so you're not sure. So I think it's a nice way for seeing it. It's a partial cut down يعني سايب It's a partial cut down. It's a prank but you're actually just seeing what you're pranking. The other thing I like to do as well is I drain in the bed of the buccal so in case I perforate it, it will be supported. And when we say in the bed of the buccal where you put the sutures are, and we'll talk about this on the videos. Okay. And and then you press and then he puts air and that's what I do as well. I press for about 2 minutes, then air, then you have a look and this is really fantastic. It's a big tear on a fantastic 4 millimeter buccal. It just يعني out of this world بصراحة الحالة دي يعني it's a beautiful case. حالة جميلة فعلا. Yes. And then the problem بقى مع السكيرال buckle ازاي تتعلمها وازاي تعلم الفيلو كده. عشان كده انا شايف الشاندلير buckle is so beautiful. I tried it. بس انا كان عندي مشكلة مع الشاندلير buckle ان انا I keep knocking off الشاندلير والشاندلير يقع وانا بلف العين والموضوع ده كان بيوترني. Then I moved to this reading which I thought of it بس لقيت ناس تانية بتعمله يعني. ان انا actually why don't I just put a trocar in the place where I do a vitrectomy بس opposite للبريك يعني وخلاص احط النور لما ابقى عايزه واشيل النور وخلاص. And that's really what I like a lot now. وده اللي بعلمه للفيلم. فبنحط النور بس في الوقت اللي احنا عايزينه نعمل حاجه وبعد كده نشيل النور فما فيش بقى حاجات بتفضل الشاندلير ما يفضلش يتخبط. طب في رايك يا احمد التكنيك بتاع الشاندلير اسيستد باكل بيديك better visualization و better localization في البريك؟ I think this is really a great point دكتور هاني. أنا يعني في نصيحتي بالذات لو حد بيتعلم باكل all the work should be done قبل ما العين تتفتح. أنا يعني ماشي okay for vitrectomy sometimes I don't indent the patient في الكلينيك when I decided that's a PVD detachment fine I can see one break which more or less explains the detachment the rest will be done during the surgery. I think fine and that's for example how I was trained in the UK. Best to indent them but fine. لكن في buckle it shouldn't be like this. العيانين دول usually young so I put them to sleep. قبل ما بفتح العين I indent العين كويس قوي وهعرف بالظبط هعمل ايه. اول ما افتح العين انا عارف هعمل ايه بالظبط. اوكي يعني انت شغال بالاندايركت في الاول وتعمل كل حاجه and then تفتح وتستخدم الشاندلير which is very logical. I know وبرسم على البورد انا والفيلو and then we know what we're gonna do and then we open and then tuck and I think things go the view goes mucky يعني هو انا لازم ابقى عارف بالظبط انا داخل عارف هعمل ايه. صحيح تمام. in case حصل hypotony او exactly الكورنيا when you put air something happened air went through the break whatever. yes the plan is predetermined. نكمل مع احمد بقى قول لنا السيجمنت الباكل. alright this is دي الحاله اللي انا وريت صورتها chronic detachment myopic infratemporal tear. ده التكنيك اللي هنعمله هو العيان infratemporal so we open the conjunctiva and then
بنحط تروكر، وانا بحاول نحط التروكر في حته انا open the conjunctiva فيها عشان اقدر اخيط السوتشر. Here we just have a look for localization. You want to localize the break, and this is how I localize the break. So I have a depressor, and the depressor makes a mark, and then I hold the break with the San Martin or a 0.12 like this. And this actually case is done completely by the senior resident, even before he became a fellow. And here I'm checking, okay, good. Now we do the separation, and separation the way I do it is الطريقة اللي بعملها فيها إن هو دلوقتي أنا بضرب 1.5 في عرض الباكل اللي أنا أحطه. هنا أنا أحط radial باكل وأحط 5 ملم باكل، فضربت 1.5، فالسيبريشن ده حوالي 7.5. and this is 5-0 nylon suture. وفي اليو كي we used to use Ethibond بس هو مش موجود in the US. احنا بنستعمل اثيبوند برضه هنا. اثيبوند اوكي. هير بالظبط. فهو هنا، وده احنا كده دلوقتي احنا اوريدي شغالين دوت على الميكروسكوب actually 3D we see very well. بعد كده الكرايو هنا under vision. جميلة الصورة هي. And that's actually he's doing it. And now the paracentesis, and we do it this way. We try to stay on the iris so as not to pierce the iris. بعد كده حطينا الباكل. This is the buckle I like. It's called 515 أو 510. في حدا بيقول عليه 515 أو 510. It's half a cylinder 5 millimeter. And then this is really how we do it. So هو هنا عمل 3 loops وأنا I press in the middle. بعد كده بأمسك النوت and now he's tying. Okay. And I usually tell him we press like crazy. وبعد كده هنا. And this is what I like. The chandelier is not there. It doesn't get knocked off. This is important here. وانت بتشيل بقى في الآخر لازم تكون مريح العين هنا، ما فيش شد عشان ما يطلعش فيتروس كتير. بيطلع فيتروس شوية بس and we cut it. بس try to do it when you relax. ودلوقتي بنحاول نحط اللايت بايب ونشيل التروكر على اللايت بايب and then we suture quickly. And I always suture it. Okay. Definitely it's important to suture لأن أكيد في vitreous بيطلع منها. Yes. So I cut it, I suture it. This is how it looks like. Really. And this patient did beautiful. جميلة. تمام. يعني زي أي شيف بتحضر المكونات الأول كلها and then you assemble the meal at the end كلها يعني. وبخلي زي ما بيقولوا عليه في أمريكا السو شيف هو اللي يعمل السيرفي. ايوه. السؤال الثاني بقى يا احمد اللي عايز اساله لك، السكيرال سوتشرز how to avoid perforation, full thickness perforation. It's tricky and I think number one يعني احسن تكون عملت strabismus surgery قبل كده and you understand spatulated needle. في تكنيك ان انت في الاول لو السكليرا كده تبتدي تيجي جنب المكان اللي هتدخل فيه وتدوس فتطلع حته bulge, then to go in it and then you keep carrying the needle. It's easy said but it's practice. يعني you want to be deep but not so deep. برضو نقطة مهمة قوي ان انت is best ان انت يعني to practice that on simulation. And I think that's one of the really important use of simulation. صحيح. حالة تانية بس فيها فكرة تانية بسيطة. دي عيان جالها ماك just mac off detachment. والعيان دي كان عندها retinal tear وبعدين we're not sure really كان في detachment ولا كان بس atrophic hole. الفكرة ان هي حصل لها tear، حصل لها detachment ابتدى من الليزر ده، فهو غالبا حصل laser necrosis. We could not find a tear whatsoever. فهنا قررنا ان احنا نحط، وعيانة صغيرة no PVD، قررنا ان احنا نحط horizontal buckle segmental horizontal، نفس الفكرة بالظبط بس segmental، نفس الطريقة وكل حاجة. وهنا هنا نفس لقينا هنا ان الاريا دي is nicely supported, the fluid is pushed back fine. This is how it looks like day one. جميلة. No drainage, no laser, no cryo. This is how it looks like. And then we came like 1 week later and then we did laser around this area. Okay. Light laser بقى المرة دي. بالظبط light laser with just around this area. And the patient did so well. Okay. جميل. طب في النهاية أحب أسأل الدكتور أحمد سلام إن هو يدينا بقى الوصفة بتاعته أو الريسيبي
لل safe and successful scleral buckling. قول لنا بقى يا احمد ايه الوصفه بتاعتك اللي هي نقدر ان احنا نطلع بيها، وهسألك برضو في الاخر على حاجة انك انت تدينا التيبس لليونج ريتنا سبيشالستس how to succeed and be like احمد سلام. ان شاء الله يبقوا احسن مني بكتير وما يعملوش الغلطات اللي انا عملتها. Okay, so this is my recipe for scleral buckle. It's really very simple. I think one of the most important advice I would like to say is that think of retinal detachment like a retinal tear surgery rather than a retinal detachment surgery. Basically, if you close the tear, the detachment is going to settle down. And that's very important to be in your mind when you're doing any type of retinal surgery or any type of retinal detachment surgery. And that's very important for buckle. If you close the break, the retina is going to attach. Even sometimes when there is PVR, as long as it's not extensive and not near to the tear. And so I think number one is it's a retinal tear rather than a retinal detachment surgery. Number two, I think scleral buckle is really easy. If you think about it, most of the steps any retinal surgeon can do. You can open the conjunctiva, you can do cryo, you can suture, but just try to keep it simple to yourself and always think of number one. الحاجة اللي بعد كده استخدام الميكروسكوب makes it very easy for teaching ولأن أنت تشوف وتستخدم سيت اب أنت متعود عليه. الحاجة الثالثة يعني I think any no PVD detachment, اللي هو young patients detachment, definitely do a scleral buckle. It's a slam dunk as they say in the UK. Success rate in the very high 90s and it's a simple surgery. If you do a vitrectomy, it becomes difficult. You may end up with oil and higher PVR risk, and I don't think this is required at all. Sorry. And number four, in my humble view, not all PVR is a contraindication for scleral buckle. We've done lots of cases with subretinal bands, and the retina settles very nicely. As long as the PVR is not really extensive and is not next to the break, the retina elasticity can make it settle very nicely. So I always, in no PVD detachment, whatever they have, I will do a buckle. Okay. And then five, I think this is really, it's a dying art. And I think you need to go and watch someone doing scleral buckle and talk to them and see what's their workflow. وانا سافرت كندا وشفت ناس بتعمل باكل وانا في كندا واتبسطت قوي من الورك فلو. مثلا لو انت هتعمل باكل كبير اسهل بكتير قوي انك تعلق العضلات وتفتح الكونجكتيفا قبل ما تقعد على الميكروسكوب وانت واقف. يعني وانت واقف تعمل الحاجات دي and then you put the microscope and you do the rest. فهو go and see someone who does scleral buckle and actually see their workflow. هو زي ما قلت يا احمد، هو فعلا go and watch a good buckler لانها it's a dying art. فقبل ما ينقرضوا يا ريت تشوفوا جود باكلرز زي الدكتور احمد سلام او غيره ان انتوا تشوفوا. طيب في نهايه اللقاء يا دكتور احمد كلمتين لشباب الريتنا سيرجنز ان هو how to follow the path of دكتور احمد سلام. ايه التيبس اللي تحب تديها لهم in 2 words؟ يعني متهيألي حاول ان انت تتعلم كويس وتشوف ناس بتشتغل وتتكلم مع ناس وتفهم وتقرا وتشوف ليه بنعمل كده وليه بنعمل كده. انا I think دي اهم حاجه، مش بس ان انت you be like a trained monkey ان انت بس تعمل سيرجري. يعني اهم حاجه تحاول تعرف ليه بيحصل كده، ليه البي اف سي ال ده شكله عامل كده، ليه انا في الحته دي ما كنتش slick enough. And how can I do better? And I do this with the fellow. Every case I do أو هو بيعملها بسأله what did we do well and what we could have done better in every single case, even phaco cases. ده جميل. ده يعني الواحد حتى يعني يبقى teaching himself من experience والأخطاء اللي هو بيعملها even كلنا. Yes, and a friend of mine actually has a very nice quote, and even Fedra has a coach. صحيح. فحتى لو انت you're a very good surgeon, you still need a mentor and you still need to learn and you still need to discuss the cases. And remember, even Fedra عنده coach. اوكي، يبقى احنا يعني very valuable advice يا احمد،
وانا مش عايز اقول لك انا سعيد قد ايه باللقاء ربنا يخلي ده حضرتك. معاك، وان انا شفتك، وان شاء الله نلتقي ان بيرسون قريبا. ان شاء الله باذن وان الله. شاء الله. ودي كده نبقى وصلنا لنهاية الحلقة مع الاستاذ الدكتور احمد سلام، وبكرة ان شاء الله لقاء جديد ومع نجم جديد مع شبكية اليوم، ووصفة جديدة وطبخة جديدة من الشبكية ومن جمعية الشبكية المصرية. شكرا جزيلا. شكرا دكتور هاني، مع السلامه. مع السلامة.